السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنشرح فيه مع بعض طريقة عمل وردة جديدة أو وحدة جديدة سهلة بسيطة من سطر واحد بس لعمل مفرش للسفرة أو كمان بطانية بيبي أو مفرش للسرير، وممكن كمان نكون منها شال مستطيل. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. زي ما احنا شايفين وردتنا النهاردة او وحدتنا النهاردة وحدة سهلة جدا وبسيطة من سطر واحد بنشغله وفي نفس الوقت كمان بنشبك فيه الوحدات المقابلة لينا. تقدري تستخدميها كلها بلون واحد، يعني تعملي المفرش او القطعة كلها بلون واحد، وممكن كمان تستخدمي مجموعة الوان انت حباها، او كمان نستخدم بقايا الخيوط لان مبتاخدش مننا كمية خيط كبيرة لتنفيذ مفرش كبير جدا تعمليه للسرير، بطانية بيبي، مفرش للسفرة، شال مستطيل. هيكون في منتهى الجمال والروعة وكمان سهل جدا وبسيط، وخصوصا للبنات المبتدئات اللي بيطلبوا مني ان احنا ننفذ مشروعات صغيرة وفي نفس الوقت تكون حلوة. دي انا كونت كده الوحدة او الوردة الاولى بلون، وهنكون مع بعض بلون تاني. هستخدم معاكم خيط متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم او 3.75. هي دي 3.75 بس عشان هي نوع الابرة نفسها، لكن هي ما يعادل من الابر السيليكون او الالومنيوم رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اسيب مسافة بسيطة من الخيط والف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية ببتدي اكون 8 سلسلة، والوردة بتاعتي مكونة من 8 اضلاع، يعني على اساس او اعتبار ان احنا بنشتغل على كل سلسلة غرزة بوب كورن، يعني غرزة فشارة منتفخة. طيب يا رندا، احنا ممكن نستبدل غرزة الفشارة دي باي غرزة تانية. عندنا في الكروشيه 3 غرز منتفخين، غرزة البوب كورن اللي هي الفشارة، وعندي غرزة الكلاستر العنقود، وعندي غرزة الباف اللي هي الغرزة طبعا المنتفخة اللي بتكون عبارة عن مجموعة حلقات. تقدري تكوني الوحدة من اي واحدة من ال3 غرز دول، هتدينا النتيجة هتكون مقاربة جدا لبعضها. غرزة الكلاستر والبوب كورن والباف يكونوا يشبهوا بعض، لكن مع ان غرزة البوب كورن بتكون اكثرهم انتفاخا من الغرزتين التانيين. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان اشتغل سلسلة بلف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب عندنا شرط يا رندا، لو انا هستخدم بقايا الخيوط في الخيط اللي بستخدمه يكون كل الخيوط اللي بتستخدميها اي لون ايا كان اللون بنفس السمك وبنفس حجم الابرة اللي بتستخدميها لكل وردة او زهرة منها. ببتدي اسيب السلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة في الحلقة الامامية الفرونت لوب، بدخل واضيف معايا خيط البداية واسحب الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي على الابرة. كده بكون قفلت بغرزة منزلقة. هبتدي بقى اشتغل السطر بتاعي، وهو زي ما قلت لكم هي زهرتي او وحدتي كلها سطر واحد. نبتدي نشتغل. بسم الله، 1 2 3 4 سلسلة، وهعتبرهم عمود ب2 لفة لان انا كده ارتفعت ارتفاع العمود ب2 لفة. وابتدي اكون كمان 4 عمود ب2 لفة، بحيث ان كل غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود ب2 لفة، وبقفلهم بحلقة واحدة من فوق. هعتبر ده اول عمود وبعد كده اشتغل 4 بعد منه. طيب ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين. اصبح معايا 3 حلقات، الاساسية واللفتين اللي لفتهم. هدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، اما اني ادخل في الغرزة نفسها في الحلقة الخلفية، او اني ادخل من تحت السلاسل مباشرة. وانا بفضل ان احنا نشتغل من تحت السلاسل طبعا للبنات المبتدئات. هسحب الخيط وهخرج معايا 4 حلقات على الابرة، اسحب من حلقتين يتبقوا 3، الف الخيط واسحب من حلقتين يتبقوا 2، الف الخيط واسحب منهم الاتنين الباقيين. كده خلصنا تاني عمود. تالت عمود بلف الخيط مرتين، معانا 3 حلقات، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 4 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، اسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، اسحب الخيط واخرج من كده عمود 2 3 4 3 مرات، بلف الخيط واخرج من حلقتين 5. خيط البداية طبعا هو بيكون ظهر السلاسل، وبالتالي بشتغل عليه مع الشغل اللي احنا بنشتغل. هسحب الحلقة الأخيرة لفوق وابتدي اروح لأول عمود، بعد 1 2 تالت رابع سلسلة اشتغلتها، بدخل باخد منها حلقتين، ومن الخلف هبتدي احط الإبرة على الخيط، وبالصباع الأوسط اضغط ال5 غرز للأمام بالشكل ده، واسحب الحلقة دي من تحت الغرزة الأولى. بكده بكون خلصت الغرزة اللي هي البوب كورن المنتفخة عندي او غرزة الفشارة المنتفخة الاولى. هبتدي ارتفاع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5.
تاني برجع اكرر تاني غرزة فشارة او بوب كورن منتفخة مكونة من 5 عمود ب2 لفة. طيب هنا انا اول عمود كان عندي مجموعة سلاسل، لكن انا هنا هروح اشتغل كل الاعمدة بشكل طبيعي. 1 2 كده اول عمود، 2 3. طبعا لو هتغيروا للغرز الباقية اللي هي الكلاستر او الباف، كل واحدة ليهم او فيهم ليها طريقة مختلفة تماما عن غرزة البوب كورن، لكن في النهاية الشكل بيكون متشابه. تمام يا بنات؟ كده 1 2 3 4 5. خلصنا ال5، نرفع الحلقة الأخيرة لفوق، وفي أول عمود اشتغلته بنزل تحت الضلعين اهو 1 2، وأسحب الحلقة من تحته، باخد 5 سلسلة مسافة. طيب بقرر بقى ان انا بشتغل كلاس بوب كورن، عفوا بوب كورن غرزة فشارة 5 سلسلة، فشارة 5 سلسلة، فشارة 5 سلسلة، لغاية ما اكون 8 اضلاع للزهرة. طيب كل غرزة ما ننساش ان هي مكونة من 5 عمود ب2 لفة. طيب انا كده لو بشتغل الوحدة الاولى، لو ببتدي بعد كده اشبك بقى في الوحدات المقابلة ليه. كل وحدة احنا بنشبك الزهرة في 4 وحدات مقابلة ليها، يعني 2 في الفراغ هنا، و2 هنا، و2 هنا، و2 هنا. تمام. نبتدي طيب يا رنا، نبتدي نشبك. نعمل ايه؟ بدل ما كنت ارتفع 5 سلسلة، لا هرتفع منهم 2، 1 2، ورقم 3 مش هشتغلها. ليه مش هتشتغليها؟ لان انا هبتدي اروح بقى للوحدة التانية، برفع خيطي لفوق، والوحدة التانية بجيبها من قلب الوحدة من الخلف، ببتدي انزل من تحت السلاسل ال5، اسحب الخيط واخرج. كده معايا حلقتين على الابرة، هسحب الخيط واخرج منهم. ادتني الشكل اللي هو طبعا خاص بسلسلة رقم 3. تشبيك الحشو اللي اشتغلتها ادتني من فوق فراغ كأنه هو السلسلة رقم 3، وابتدي اشتغل سلسلتين، يبقى كده 4 و5. يبقى اشتغلت سلسلتين، شبكت، اشتغلت سلسلتين تاني، وبعد كده هبتدي اروح اشتغل غرزة فشارة تانية مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 5. نقفل غرزة الفشارة بالشكل ده. وتاني من الضلع التاني اللي هبتدي اشبك فيه السلاسل ال5 اللي هنا، بدل ما ارتفع 5 كاملين، لا ارتفع 1 2، وارجع للوحدة اللي بشبك فيها من تحت السلاسل ال5 في المنتصف، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، اسحب الخيط واخرج منه. بعد ما شبكت واعتبرت ان الحشو اللي اشتغلتها دي هي السلسلة رقم 3، هشتغل كمان سلسلتين، يبقى كده رقم 4 و5 زي ما احنا شايفين. بصوا، واحدة سهلة جدا وجميلة، وبتكوني منها منتج مميز مميز مميز. ويعني بتستخدمي كمان بقايا الخيوط، او لو حابة تكوني القطعة كلها قطعة فنية من لون واحد، هتكون في منتهى الجمال والروعة. وارجع تاني بقى اكمل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود ب2 لفة. كده 1 2 3 4 5. خلصنا. بسحب حلقتي لفوق، فوق العمود الاول بنزل تحت حرف الفي، واسحب الحلقة دي من تحته. لو عندي وحدة تانية بقى يا بنات، بصوا انا الضلعين دول مش بيكونوا مشتركين في اي اضلاع تانية بنشبك فيها، يعني كل زهرة بشبك كل ضلعين في زهرة مقابلة ليها. تمام. يعني هنا الزهرة دي هبتدي اشبك زهرة تانية هنا في ضلعين، وزهرة تانية هنا في ضلعين، وزهرة رابعة هنا في ضلعين، وهنا بردك بنفس الطريقة. دي اشتركت مع دي، هيكون في هنا 1 2 3 بردك، وهكذا. لكن مفيش زهرة فيهم بتشترك في المكان اللي في المنتصف ده مع ضلع تاني، لا، كل زهرة بس بتشترك في الزهرة المقابلة ليها في ضلعين. لو عندي زهرة تانية فوق هنا هبتدي اشبك فيها الزهرة دي، هبتدي ارتفع سلسلتين، اشبك بحشو، وبعد كده ارتفع سلسلتين، وانزل اكمل الكلاستر بتاعتي. طيب انا ما عنديش خلاص زهرة اشبك فيها، هبتدي اشتغل 5 سلسلة كاملين. 1 2 3 4 5، وارجع اكون بقى عندي هنا. انا كده اشتغلت 4، هبتدي اشتغل 4 غرزة بوب كورن كمان. بعد كل واحدة فيهم بشتغل 5 سلسلة مسافة، وارجع لكم نشوف الشكل النهائي مع بعض ايه. رجعت لكم تاني، وفي اخر ورقة او ضلع من الزهرة بتاعتنا رقم 8، بعد ما خلصت غرزة الفشارة بدخل في اول عمود فيها تحت الضلعين،
وبعد كده اسحب الحلقة بتاعتي من فوق هنا، وبعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبروح لاول غرزة اشتغلتها، اما اني ادخل من قلب الغرزة كده او من السلسلة طبعا اللي هي الحلقة اللي بنقفل بيها الغرزة نفسها، واقفل بغرزة منزلقة، وبسحب الخيط وبخرج، بسيب 10 سنتي، وفي النهاية بإبرة التنظيف ببتدي انضف الخيوط دي كلها مع بعضها. زي ما قلنا مع بعض، زي ما احنا شايفين، هي غرزة سهلة جدا وبسيطة مكونة من سطر واحد. هو السطر بنشتغله، وفي نفس الوقت برضك بنقوم بتشبيك الوحدات المقابلة لينا لغاية ما نخلص القطعة كلها. اذا هتكوني منه بطانية بيبي هتكون تحفة، اذا هتكوني منه مفرش للسرير برضك هيكون تحفة وجميل، وتسلم ايديكم كلكم على الاعمال اللي بتعملوها. ولو هنكون منه كمان شال مستطيل او كوفية هتدينا نتيجة مميزة جدا وجميلة. وتقدري كمان تكوني منه كارديجان او بلوزة او طاقية او شنطة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وزي ما قلنا مع بعض نقدر نستخدم فيه بقايا الخيوط بس تكون بسمك واحد مع حجم ابرة واحد بس ليهم كلهم، علشان الاحجام ما تختلفش معاكم والشكل طبعا يطلع مظبوط. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويو. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.